اريد اصعد الكيد يقسم ال rank. ابو ان النوبل كلاش والله ذلتني انجار. ادري يقر منه ادري، بس هي فكت شيلتها القهوة. راح ياخذون جو على اكثر. شو نجيب فيوز؟ اي والله جيب فيوز، يمكن تقدر تفيز اتذكر. يا ابو ماكو team زباين. شو انت blitz؟ شو اسوي عمي؟ على الاقل كلاش احطه، الكلاش غثتني صار مرتين. بس ليجن والله لو ادري بليجن يوقع من يطلع من هناك كان قتلته، بس ما ادري. حمسته فري فاير شقيته، مو انا عرفت وين قصدك، قلت فوق يمي. هلو بالبيتي والله. اي باع جوا. وانت باع ما بسهل ترى الفوز. بهاي الغرفة، بهاي الغرفة سلام. محمد تدري وين الختلة بالدفاع؟ سلام بس بعد هاي الغرفة احنا ما طبينا قبل شوية، ما حرقنا. هاي الغرفة دا اسوي بيها spot. فيا اقدر افيز عليهم كلها خشب، تعالوا وياي. اي كلها خشب مو قلت لك. هذاك واحد فوق. واحد لفت، الله. امشي امشي سلام، امشي وياي امشي. شكو شمرت ال defuser ابن القحبة. انت قلتها ابن قحبة يعني. يلا تعال. سيطرة تحت الوضع. ايوه اودي. هذا واحد هنا. وينه؟ ما اريد احكي والله. كلاش يعني كلاش خرب علي L2. اي فتحت shield، فتحت shield. اي يابا مو reload شو بدي اسوي؟ يعني شو احكي على L2 اللي ديس L2 ما تأيم دار دكسر C4 والله ما ايمت. ترى بعدها فكته. يمكن. والله. واحد وراها. لكن كفو محمد بس ما نجيبها. اكفر. غريب يفيز خرب ربه. محمد على spot فيز. flash flash flash. محمد اسوي لك spot بال drone فيز. يلا. هذا هنا على ال spot الاحمر، على ال spot الاحمر روح. ايه واحد خيشه خيشه مو طبيعية. يمكن هو طفر. فيز على صاحبنا كفو. كسخته. نزل نزل ازرع. هذا برا الاخير، دربال ترى يلعب. ابو شاب، ابو شاب راح اكفر. ازرع ازرع. اكو قدامك باب ترى. والله ما عليك. ديت fight هذا اللي يدرون بوجهي. جاك من الباب. باب اليمي؟ لا ما ادري ما ادري. ما عندنا لا درون لا قوادي. خرب ربك وينه؟ شكو عفت ابن القحبه. سلمها عمي. هاي شنو جبت فوركل؟ انت كذبت كذي. Ace ace. اي ace. اي موزي وكلاش وذا وليجن ويقر. كفو محمد. والله كذبت يعني ابو كلاش يفتح shield بوجهك ما كنت غبي. خل سجله. انت هذا ما اقدر اسجل.